هذا الجبل اللي هناك ده. الجبل ده من ضمن المزارات اللي الناس بتروحها هنا في ألمانيا، فعايزين نروحه. بس المرة دي هنروحه أو النهاردة هنروحه إن شاء الله. طبعا أنا روحته قبل كده، ولكن النهاردة هنروحه بالعجلة، وهو ده التوبيك بتاع توداي. هل العجلة تعتبر وسيلة مواصلات في أوروبا أو في ألمانيا بالذات؟ تعالوا نشوف. طبعا اللي متابعني من زمان، من أيام ما كنت عايش في مصر، عارف أنا كنت بصور بإيه في الأول و... ومتابع بقى كل حاجة. آم، ف... فأنا بقى لقيت دي، مش لقيتها، أنا عارف إنها معايا بس بقالي كتير ما استخدمتهاش، الأوزمو أكشن كاميرا. أنا بصور حاليا بالآيفون 14 برو، ولكن دي هنصور بيها بقى الطريق واحنا رايحين للجبل عشان تشوفوا المنظر بتاع البلد عامل ازاي، وعشان اوريكم برضو بعض شوية حاجات من قوانين العجل هنا، لان العجل هنا ليه قوانين لو انت معاك عجلة يعني. بصوا حطيناها كده دلوقتي، ودي العجلة زي ما قلت لكم الكتريك ببطارية، وهنا بقدر اتحكم في السرعات بتاعتها. يعني مثلا عندك واحد، هو دي مش سرعات، هي دي عزم العجلة. يعني واحد ده اللي هو بيخلي الموتور لو انت بتبدل الموتور يشتغل معاك شويه، اتنين يشتغل اكتر، تلاتة يشتغل اكتر واكتر. دي يعني ميزتها ايه؟ يعني انت لو هتشتغل على تلاتة على ارض فلات مش هتبقى حلوه، يعني هتحس ان انت برجلك بتبدل على الفاضي. ولكن دي لو انت مثلا طالع مطلع تقيل قوي وعايز العجله تساعدك، فتجيب التلاتة ده اكنك ماشي على الارض، اكنك ماشي مش عامل مجهود. فهي حلاوتها في كده. فالعجل الالكتريك معظمه هنا الناس بتسافر بيه ممكن من بلد لبلد، بسبب ان الشارع كله بيبقى فيه قوانين للعجل، وكله بيبقى فيه يفط للعجل زي ما هنشوف يعني واحنا في الطريق. وكانت من ضمن الحاجات المهمة جدا جدا بالنسبة لي في العجلة دي ان البطارية بتاعتها بتتفك. بقدر ان انا افك البطارية واخدها واطلع اشحنها فوق، عشان في عجل بيبقى البطاريه بتاعته ثابته ما بتتفكش. فدي كانت بالنسبه لي مهمه جدا ان انا اجيب حاجه البطاريه بتاعتها بتتفك، عشان اقدر ان انا اخدها اشحنها معايا فوق. تمام. بقى نشوف دلوقتي الطريق للجبل ده، هل هيبقى فعلا الطريق ممهد للناس ان هي تروح بالعجل ولا هيبقى صعب، ونشوف العجل عامل ازاي في المانيا. هشغل الكاميرا الاوزمو دي اللي قدام، واتمنى ان انتوا صوتي يبقى كويس لان انا معيش مايك ليها، فهتكلم عشان واحنا ماشيين في الطريق اوريكم حاجات، اقول لكم ان ده كذا وده كذا. فان شاء الله تسمعوني من الكاميرا اللي بتاعت الاوزمو دلوقتي، مش هتسمعوني من المايك ده اللي انا بصور منه بتاع الايفون. يلا بينا. وده دلوقتي صورة من الاوزمو اكشن كاميرا. ليتس جو. طبعا يعني بداية الطريق هو ان انا همشي في الغابة دي، اكيد شايفينها. واللي عايز اقوله اصلا ان يا جماعه المانيا او اوروبا يعني تلات ارباعها غابات اساسا. دي الغابه دي يعني بالظبط دقيقه بالعجله من دقيقه ايه يعني. الغابه دي انا ببقى شايفها من البيت. لما كنت في البلكونه بصور دي الغابه اللي كانت قدام البيت، فدي دايما بخشها برضو كده احيانا. يعني هنبقى برضو نعمل فيديو عنها ايه اللي الناس بتعمله. يعني احنا النهارده اصلا يوم الاحد. طبعا دلوقتي انا داخل على شارع رئيسي بتاع عربيات يعني، فلازم نقص من ضمن الحاجات هي اليافطه دي بتاعت العجل، ان معناها ان الشارع ده والشارع ده الحته يعني العجل هنا بيبقى رايح جاي. تمام. هوريكم كده يعني. بصوا ده الشارع الرئيسي اهو اللي فيه العربيات زي ما انتم شايفين العربيات. لو لفينا كده في شارع يعني جنب الشارع الرئيسي ده بتاع عجل بس. هنا كمان كده انزل كده ده بتاع عجل بس الشارع ده. فدي من ضمن الحاجات بتاعت العجل. وعلى اليافطه دي اهو مكتوب كده فغاي، يعني في عجل بيمشي هنا، فالناس تخلي بالها وهي سايقه ان في عجل بيمشي هنا. زي ما احنا شايفين كده انا خدت الطريق اهو الحمد لله، برضو طريق ممهد. زي ما انتم شايفين بقى برضو. بصوا الغابه بيبقى فيها ناس ايه تيجي تتمشى قدام، في كده جروب برضو بعجل. والنهارده يوم الاحد، ويوم الاحد ده دايما بيبقى اسمه الكوايت داي. الكوايت داي ده
معناه يوم الهدوء، فالناس بتروح الغابة تتمشى في الغابة. آه يعني مش بيبقى فيه دوشة يعني زي يوم السبت. يوم السبت الناس بتحب تنزل تعمل شوية دوشة، لكن يوم الأحد بيبقى كوايت داي، ومش المفروض إن أنت تعمل دوشة في البيت عندك برضو. يعني ما تشغلش مثلا مكنسة صوت عالي، تلفزيون بصوت عالي، ده المفروض يعني. وهو ده اللي بيحصل. يعني أنا عندي في المنطقة الصراحة الدنيا بتبقى هادية دايما يعني. طيب الطريق واضح إن هو معظمه هيبقى في الغابة لحد ما نطلع فوق الجبل إن شاء الله. أصور لكم برضو بعض المشاهد قدام شوية. بصوا كده، عشان نعرف نعدي الشارع بيعملوا لك كوبري، عشان العجل هنا لازم يبقى ليه طريق زي العربيات بالظبط. ها كده عملنا، قطعنا الشارع ومكملين بقى، مكملين في طريقنا. هنا واضح ان ده حاجة في مزار هنا او حاجة، يعني ناس بتتجمع لان عربيات كتير راكنة، ولكن احنا مكملين في طريقنا. فاضل 47 دقيقة، فاضل حوالي نص ساعة. بصوا الطريق لسه طالع ازاي، وبصوا هوريكم المنظر من ورايا عامل ازاي. بصوا احنا كنا تحت خالص اهو، بدأنا نطلع. عندي فضول الصراحة ان انا اطلع البيت ده، في مدخل منه هنا ممكن تطلعوا، فممكن اطلعه، بس انا هريح شوية نشرب القهوة اللي احنا جايبينها ومية وريح برضو العجلة. خليني اكلمكم بقى على العجلة شوية. زي ما قلت لكم البطارية دي بتتفك هنا كده، بيقول لك، بس مش باين خالص اهو، لا باين. بيقول لك فاضل قد ايه، شرطتين، فاضل شرطتين. انا مشيت ساعة تقريبا بالعجلة. فدي حاجة كويسة ان هي تتفك عشان تتشحن. هنا بيقول لك الشاشة دي بتقول لك البطارية فاضل فيها قد ايه، والسرعة طبعا بتاعتك، وانت مشيت قد ايه بيها، والسرعات. صفر ده يعني الموتور ما يشتغلش، واحد يشتغل يدي عزم بسيط، اتنين اكتر، تلاتة اكتر، عشان لو مطلع كده تساعدك ان انت ما تتعبش قوي. ولكن في ناس فاكرة ان العجلة الكهربية دي او الكهربائية ما بتخلكش تبدل، ولكن ده كلام غلط. انت لازم تبدل عشان العجلة تمشي. انت لو ما بدلتش الكهرباء مش هتتحرك خالص. هي الكهرباء اصلا زي بتساعدك، لكن انت اللي بتبدل، انت اللي بتعمل مجهود. فهي مجهودها اقل، بس مش معناه ان مفيش مجهود خالص. تمام. العجله دي عامله 900 يورو، ودي رخيصه كده، لان العجل هنا ممكن يوصل لحد 5000 و6000 يورو يعني. فالعجله دي تعتبر رخيصه. انا كانت اهم حاجه بالنسبه لي ان البطاريه تتفك الصراحه. كمان انا جايب العجله دي اسمها ماونتن بايك. فالماونتن ده العجله زي ما انتم شايفين الكاوتش بتاعها تخين شويه عشان يستحمل الدبدبه والطريق ده. وده المنظر. تعالوا بقى كده نطلع نشوف الدنيا فوق عامله ازاي. صراحه انا كنت مقلق شويه، ولكن طلعت بسلام. بصوا المنظر اهو من فوق، وده المنظر السلالم. انا كنت خايف السلم ده حاجه تتكسر منه الصراحه وانا طالع يعني. ودي العجله، ده المنظر. ممكن بقى ايه تاخد الكوفي بتاعتك، تقعد بقى كده على الدكه دي، تشرب شويه من الكوفي وسط جمالها الطبيعه دي. نكمل بقى الطريق. فاضل تقريبا نص ساعه، بس هو واضح ان الفتره اللي جايه مطلع جامد. طبعا انا عامل العجله على 3، يعني اسرع حاجه او اقوى حاجه عشان تساعد. يعني عايز اقول لكم ان انا عامل عجله على 3 وستيل ببدل بمجهود يعني. فما بالك بقى لو انت جاي من غير عجله الكتريك، هتتبهدل يعني. على فكره انا اصلا السنه اللي فاتت كلها قضيتها بعجله مش الكتريك، وعملت بيها مشاوير بنت اللذين الصراحه. بس حسيت بقى ان اتس تايم ان الواحد يابجريد شويه يعني. فاضل 13 دقيقه والعجله فاضل فيها شرطه واحده. اتمنى ان انا اوصل قبل ما الموتور يفصل، لان ال 13 دقيقه دول كلهم مطلع ابن لذينه يعني. زي ما قلت لكم انا بعمل مجهود اصلا وانا طالع بالموتور يعني. فكره بقى اصلا ان العجله دي طبعا باين عليا قد ايه انا خلاص
انتهيت. احنا تقريبا خلاص يعني اخر الطريق ده كده اعلى نقطة. وبصوا بقى المنظر، هو يعني من قدام مش هيبقى فيه فرق غير ان هيبقى فيه كافيه ومش عارف ايه وبتاع. انا كده كده العجلة فصلت اصلا، ما خلاص بقى لها ساعة ونص شغالة وساعة ونص طالع يعني، فده رقم كويس جدا. و زي ما شفتوا طبعا العجل شيء اساسي في المانيا، وخصوصا لما تخش بيه جوه الغابة كده يعني. يعني مفيش صريخ ابن يومين. اللي انا اسمعه بقى ان هنا في خنازير برية، واللي هي ممكن تبقى شرسة، بس بتهيألي مش هتبقى موجودة جنب الطريق اللي فيه مرصوص. يعني ممكن تبقى موجودة جوه خالص، انت لو فضلت مش كده غابة وكده غابة، ف ممكن تلاقيها بقى جوه يعني. بس هي حاجات شرسة يعني، بس انا عمري ما شفت الصراحة. انا اللي شفته قبل كده جوه الغابة شفت غزالتين وشفتهم، ويعني برضو ما لحقتش اسلم عليهم، حتى اول ما شافوني طلعوا يجروا يعني واختفوا. ومره شفت تعبان على الارض كده، جيت برضو اصوره، طلع جري جدا يعني. بس ده المنظر.